اي قناة هاي؟ اسامة على 60 هاي؟ أسامة الشبش أقول على الميشة. ولا رحنا 5 ولا 50. ابشر كالعادة. نحن هين صرنا 22 سنة بهالمطرح هذا، ونشتغل سندويشات، كباب، شغب، سودة، قلوبات، فرافيش، شيش طاووق، من جميع اللحوم التازة الحمد لله. ونشتغل للكل، للكل، نطعم الشعب، نطعم العالم لقمة طيبة ويدعوا لنا بالتوفيق. وهذا الشغل من راسه لأساسه. 4 مشي هو ثلاثة، وانت ايش بدك؟ 4 شيش معلم عبد.